هل الفايدة في النظام الاقتصادي الإسلامي صفر؟ نحاول الإجابة على هذا التساؤل. معكم دكتور وجيه السيد البنا. أخبر الاقتصادي الفرنسي موريس أليه الحائز على جائزة نوبل في الاقتصاد عام 1988 أن السبيل الوحيد لتجنب حتمية حدوث الأزمات الاقتصادية العالمية بشكل عام هو إعادة تشكيل النظام المالي الدولي جذرياً، ليكون المكونان الرئيسيان لهذا التشكيل تعديل معدل الفايدة إلى صفر وتخفيض معدل الضريبة إلى حوالي 2%. كثير من الاقتصاديين المسلمين تلقفوا هذه المقولة وقالوا أن هذا هو عين الاقتصاد الإسلامي، معدل فايدة صفر ومعدل ضريبة 2%، هو يقترب من معدل زكاة المال وهو 2.5% عن القيمة السوقية للأموال التي تبلغ حد معين وهو النصاب. نتفق أن المعدل الذي افترضه العالم موريس أليه للضريبة 2% يتوافق أو يقترب مع معدل الزكاة عند المسلمين فيما يخص زكاة المال 2.5%. ولكن نعود لسؤال هذه الحلقة: هل معدل الفائدة في الإسلام هو صفر؟ ما معنى معدل فائدة صفر؟ معدل فائدة صفر يعني هناك مدخر لا يأخذ شيء عن ادخاره، وهناك مقترض أو مستثمر يستأثر وحده بالمكاسب. وبالتالي معدل فايدة صفر أو حتى 1 أو 2% هو ظلم للمدخر لحساب المقترض أو المستثمر. وبالتالي نقول أن في النظام الاقتصادي الإسلامي الذي هو بالأساس نظام يهدف إلى تحقيق العدالة بين جميع أطراف النشاط الاقتصادي، يحل معدل العائد على الاستثمار أو معدل المشاركة في الأرباح محل معدل الفائدة. ولذلك نقول من الأخطاء الشائعة أن الفائدة في الاقتصاد الإسلامي صفر، وهي لا تكون كذلك إلا في حالة القرض الحسن. والقرض الحسن غالبا ما يكون للأغراض الاستهلاكية لذوي الحاجات، ونظرا لوجود فائض طلب على هذا النوع من القروض يكون له آليات أخرى غير آليات السوق مثل شدة الفقر أو الحاجة، بينما القروض الإنتاجية التي تستهدف للحصول على الربح لا تتم بمعدل فائدة صفر، بل تتم بنسبة في الأرباح، ونحل محل معدل الفائدة معدل العائد على المشاركة أو معدل العائد على الاستثمار. شكرا لكم.